صباح الخير. صباح النور. شو عم تساوي رياضة؟ يعني عن جديد جبت هالبسكليتة، لهيك حبيت اتفتل فيها شوي. كأنه ما عم ينباع معك البيت؟ لا والله. أنا قلت لك وقتها بعد الحادث يلي صار صعب تلاقي حدا يشتري البيت. لو نزلت السعر شوي كنت اشتريت وقتها البيت منك، بس ما رضيت. كنت عم تعرضي سعر ما بيندفع بنص هالبيت. بعدين أنا قررت ضل بالحارة لحتى يخلص مراد البكالوريا. إيه خلص مثل ما بدك. جميل. خلص بلاها هالرسميات بيناتنا، مو أحسن؟ مثل ما بدك. مثل ما بدي؟ لك ما كنت بعرفك خجول كل هالقد، ليش هيك تلبكت؟ لازم تاخذ وتعطي مع الجيران، بعدين لساتك بأول عمرك ومو ناقصك شيء، والحمد لله وضعك كثير منيح، وعن قريب رح يبلشوا المعجبات يدقوا بابك، وهي عم نبهك مشان تدير بالك. بابا. ايه؟ نحن بدنا نروح على بيت عمي، ما هيك؟ منروح بالعطلة ومنضل كم يوم. طيب ما بقدر لأنه بدنا نروح على بيت عمي. أمل؟ أهلين سعاد، كيفك؟ هدول لقيتهم بين أغراض المرحومة هيام، وشفت اسمك مكتوب على التعليقة، إلك شي؟ آه طبعا هذا إلي. المرحومة على طول كانت تعمل هيك، كانت تستعير الشغلة وما ترجعها. ستي قالت لي إنه وقع منا ببلوعة الحمام. يا الله، بتعرفي أحيانا عم بشتاق حتى لسرقاتها. ألف مبروك سعاد خانم. ليش؟ لأنه الشرطة عرفت مين اللي قتل أختك ومسكته من يومين. ليكون عم تحكي على جارنا غسان. شو هالحكي؟ مستحيل يكون هو اللي قتل أختي. بس اللي بعرفه إنه الشرطة لقت ذهباتها ببيته. بعرف. إذا مو هو ليش لقوا الذهبات عنده؟ مشان الله تحكي حكي منطقي. لا كان في حدا بالدنيا بيرتكب جريمة قتل وبيخبي ذهبات الضحية عنده بالبيت. إذا أنت كنت القاتل بتعمل هيك شيء؟ أنا زلمة عادي ومالي مجرم، يعني ما بعرف كيف بيفكروا وبيتصرفوا المجرمين بالعادة. أنت بتحبي الفضة شيء أمان؟ عادي. أنقرة فيها سوق فضة بياخد العقل. رحتي لهونيك شيء؟ لا والله بحياتي ما رحت، بعدين ما فيني بعد عن البحر أكثر من يوم لأنه بختنق وبضيق نفسي، هو البحر كثير بيريحني. وأنت ما رحت على أنقرة؟ لا. وأكيد المرحومة كمان ما راحت لهونيك؟ لا ما بظن. بنصحك تروح. أنا ضليت 10 سنين عم بشتغل بمشافي أنقرة. ما في أروق من جوا، وخصوصي للناس اللي معهم روماتيزم، لا رطوبة ولا شوب. روح لهونيك ورح تفهم علي. يلا بخاطركم. نحن افتتحنا هالقسم الجديد بالمشفى لنلبي حاجة المواطنين ونقدر نساعد المرضى اللي عندهم مشاكل نفسية كمان، وبتمنى التوفيق للكل. زملائي الأعزاء، بيشرفني افتتح هالقسم الجديد بالمشفى بوجودكم معي. تفضلوا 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 فوتوا. تفضلوا تفضلوا شباب.